جاوا لداري مداهمات في المنازل وضربوا داري بال lacrymogène، دار امي الوالدة plutôt، ماشي داري، دار ربي سبحانه وتعالى. وامي معاقه عمرها 84 سنة بال couche، وها déjà شهود عيان، معناها الدنيا مليانة بهم. ودخلت انا باش ننقذ امي بال lacrymogène في الصدار الداخل، حملتها وجريت، سبني وسب امي وكلام معناها زايد ما نجمش نعاوده لك، انا ما نجمش نحكيه لك. وامي شوية لا ماتت، و déjà la preuve امي هزيتها l'urgence وحبوا ترقد وكل، انا خفت عليها، ما نجمش خاطر يلزم مقيم، يلزم معاها résident في المستشفى. وجاتني قناة نسمه وسجلت وشافت امي على عين المكان وشافت البلار المكسر وال lacrymogène موجود، وموجود حتى فيه مازال بالوحدة نتاعها ما تسيبش ال lacrymogène. الاولى في وسط الدار الداخل كسر البلار، والثانية قدام الباب باش ما نخرج، والثالثة في الفيراندا من هكا. معناها شيء مؤسف، شيء مؤسف. جيت مداهمات من غير حتى بدون سبب على محمد بن حسانه. محمد بن حسانه مفتاحه في يده ونتسحلوا له ونقولوا برا روح، محبسه كرهبته الغادي. بن حسانه déjà وانا من الناس اللي قمت باستضافته. بن حسانه امشي، بن حسانه قال ما نمشيش، الوالي بعث لكم راه مش صحيح، راهي بجايتكم قوة لتو على خاطري انا. معناها هو معلم puisque تليفونه عنده، المحجوز ما يبداش عنده تليفون ومفتاح كرهبته، اللي يبدا محتجز كما يدعوه هما. وخرج هو لهنا، وهذا معناها كلام وثقه. وبن حسنه كان معناها عنده حقيقة اخرى، يقول لي يا سعاد راكي تكذبي. قال لي يا سعاد خليني نمشي نعرضهم قبل ما يعملوا لكم مرة مداهمة باش تضر العباد. ما خليناش وخفنا عليه هو، ما خليناش يمشي يعرض البوب، خفنا عليه هو. و effectivement هو واقف يتفرج. معناها ديار عندنا مريضه بالفده، عندنا صغار، داري فيها امي معاقه. و déjà dernièrement مشيت نطلب من السلطات اللي في جرايه لامي يدعموها في كرسي، هاني خذيت في المقابل كعبات lacrymogène، منهم كعبه في وسط الدار، امي شوية ماتت. معناها déjà خايفة على امي لحظه، معناها يحبوا يهمشونا وينسونا في الطلبات الرسمية اللي هي الطلبات الاجتماعيه، وحبوا يسيسوا الاعتصام في نفس الوقت اللي هو اعتصام اجتماعي لا سياسة وراه. حتى حزب الاحزاب ما هو وراء اعتصام المنطقة هذه، منطقة مهمشه من اول الدنيا، راهم من عاد هي جابت الاستقلال للبلاد. مع الاسف dernièrement حسب اللي سمعته وانا ما سمعتش بوذني من والي جهه، مع الاسف معناها شيء مؤسف، قال لهم المنطقة هذه ما نعرفهاش تبع سيدي بوزيد اصلا، معناها منطقة مجهولة، فهمتني ولا؟ وباقات انت بكري تقولوا 13، اكثر من 13 باقه محبسين من القنطرة هذيك حتى للنادي الغادي القدام، وكل باقه فيها اكثر من 50 واحد. وتصور انت وقت اللي تسكر يعني ساكرين عليهم كاميرون هبطوا على ال partie.